Salut les amis, j'espère تكونوا غاية. اليوم جبتكم فيديو جديدة. كما كتشوفوا فيا راني في Langelier، جيت باش نروح ل Walmart. راني مع les préparatifs تاع رمضان وكاع، غير سكتوا اختكم راهي غير تجري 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 ومازال ما لحقتش. Donc غادي نروح ل Walmart. Sincèrement جيت على جال ال four، ما عنديش four كيما شفتوا في la résidence universitaire، ما عندناش زعما هكا cuisinière وفيه ال four وكاع، petite kitchenette على قدنا. راني دايه هاد الكروسه معايا، كيما وحده صاحبتي قلت لها شريت كروسه باش تعاوني في les courses، حسبتني شريت طوموبيل. المهم راكم معايا. راني جيت ل Walmart. Walmart اللي تعجبني فيه c'est que à chaque fois يديروا les rabais. انا كنت الاولى كنت نشري كلشي من Atlas، mais لقيت روحي زعما في الخسارة، نكذبش عليكم. Donc وليت نشري اللحم من اطلس، الخضرة من ماكسي، وهاد الصوالح des fois نشوف les rabais وين دايرينهم. غادي نخليكم هنايا واحد l'application فيها كاع les rabais تاع اللي يديروهم هنايا les supermarchés، غنخليها لكم، c'est très très utile تسحقوها. خاصني تانيك هاد les boîtes باش نقص بهم الماكلة، هم دايرينهم ب 4.97 دولار، هذيك زعما كبيرة وفيها 6 صحين مش كيما تاع Dollarama. Bon هنا جيت جهة تاع les grille-pains وال four. شوفوا هذيك الشابة صغيرة، كيما par exemple واحد عايش وحده ولا تقطع 13 دولار. Bon كاين بزاف les modèles، كاين هادو اللي فيهم شحال من وحده. انا اللي عجبني ال four اللي عجبني هذا، هذا هاي الاخر تاعه، mais je sais pas راهم دايرين هنا plusieurs prix، تودرت شوية. هذا 44.98، صح مانيش عارفه، parce que هنا ما قديتش نحله، غادي نعيط لكاش واحد يخدم هنايا باش يوريه لي bien. Voilà si jamais قلت مع لي راجع رمضان ندير غراتان ولا ندير كاطو ولا كش حاجة ما غادي نحتاجها، انا راه قاعد. Bon finalement ديت هذا، ها voilà هذه هي la marque تاعه avec 54 دولار، parce que هنايا الاخرين كاع دايرين grille-pain و four، mais هذا ما شفت مصورين بيتزا ومصورين دجاج، donc قلت هذا هو باين، même par rapport le prix تاعه رخيص. Bon هنا تاني راهم دايرين حاطين même التمر، ما خلاوناش حتى نهضروا. راهم حاطين هنايا حتى التمر، دايرين هاد المشماش، حاطين برقوق، راهم عارفين بلي الناس هنا تانيك صومو كاع. دايرين هذا داك الكرموس، mais انا خصني كوكاو، بغيت نوجد هذيك الصامصه ولا بريوات ولا مش عارفه كيعيطولها، كل واحد كيعيطلها، حنا نعيطولها صامصه. وغادي نديرها غير بالكوكاو. هنايا هذا قريب كيلو دايرينه ب 6 دولار، منقي وكاع، ما غاديش يغبني. اما كيما هذاك البرقوق والمشماش بقى لي دروك غير التمر، الاخرين كاع شريتهم من اطلس، parce que ديك الخطرة كانوا دايرين c'est vrai كانوا دايرين des réductions. هادو تاني كانوا منقصين منهم. هذا système multifonction، الناس اللي خصها batteur، هذاك اللي يطحن الحريره، دايرين هذا تاني اللي يطحن خضرة. Mais vraiment زعما عندهم صوالح شادين وكاع. هادو تاني راهم دايرين réduction 11 دولار، كيما هادي تاني مليحة. هذه جهة المواعين، الناس اللي مهووسين بالمواعين كل رمضان يبدلوا مواعينهم. Voilà les épices عندي جبتهم معايا، كنت déjà جبت معايا. Bon انا ما عنديش بزاف من اللي جيت، ça fait 4 mois، mais جبت بزاف وراه باقي لي déjà، donc ما غاديش نشري les épices. هنايا جيت هاد les baskets هكا اللي جايين خفاف، هادو يعجبوني بزاف، شحال نلبس منهم. هادو غير تاع الجري، déjà راني لابسه وحده. هادو غير غادي كي تجو هنايا غادي تولوا تخمو غير على حاجة خفيفة، جين ولا هكا حاجة اديداس وتجرو، غادي يولوا كاع غادي ال look يتلف لكم look وهذيك la mode وكاع ما غاديش تولوا تخمو كاع كيما غادي تخميمكم كاع يتبدل. حسرة من وين ما لبستش ال talon. Sûrement الصيف غادي نفوته بوحده كيما هاد، sûr ولا شابين. دروك انا راني نخمم هذا شي يرفده لي. تعرفوا واش غادي ندير؟ غادي هاد الكروسه اللي راني جايبتها غادي نحزمها فيه، parce que جبت معايا حزام تاع peignoir. مضحكوش عليا على غالب، مازال ماشي طلع l'auto يا والو. دوك تشوفوا اختكم. Et voilà هادي هي حالتي اللي ما عندهاش l'auto. شوفوا كي درتها، حزمتها في هادي. هذا normal غادي نرفدها كيما هاكا، هي ما تضحكوش عليا. كاين حاجة سهلة اكثر من هكا. هكا ودبرت راسي، شريت four وجاية فرحانة بيه، الدنيا كاع ما يشوفوا فيا. هاد ال four مسكين راني محزماتها راه قريب يولي يرقص. Bon كيما راكم تشوفوا هنايا هادو غير les chutes تاع الخبز راني نوجد فيه la chapelure، بديت نوجد شوية. Donc هادو اللي كانوا يبقوا لي نديرهم هنايا في هاد الكسكاس كبير، قلت لهم يبسوا ومن بعد غادي نطحنهم غير بهاد هاي لا هاي هكا، ومن بعد نعاود نصفيهم في هذا. وهذه ثاني شريتها هاي لا تاع بلاستيك، هذه غير ب 4 دولار شريتها من دولار ما شوفك شابه. هذه باش ندير فيها les fruits. C'est bon ال four تاعي ها voilà. من بعد نقول لكم est-ce que مليح ولا لا، parce que مازال ما شعلته ما والو. Bon كيما راكم تشوفوا هي لا وجدتها كاع، صفيتها. Donc هذه غادي نديرها في bocal وندسها كي نبغي ن utiliser ها نجبدها. Bon هذه هي l'application اللي قلت لكم عليها، هذه تلقوا فيها كاع les rabais اللي كاينين في les magasins، télécharger وها. Donc هكا تكونوا تتبعوا. غادي نخلي لكم même الناس اللي كان خاصهم الانستغرام تاعي، حليت انستغرام جديد خاص بالقناة، donc غادي نخليه لكم هنايا في صندوق الوصف هكا باش تواصلوا معايا. Donc باش ما تجيش la vidéo طويلة بزاف قسمتها على اجزاء. Donc نقول لكم تهلاو في رواحكم ورمضان كريم، تدخل عليكم الصحة والهنا ان شاء الله. نتلاقاو في الجزء الثاني ان شاء الله. Bye bye.